بس ايه هو الكاب. bonjour دينا، كيفك؟ كيفك بنتي؟ كيفك بنتي؟ تضحك علي؟ هذا عمال صاير شيء استاذ؟ فرحانة قوي انها عملت فينا وين مقلب. الباقية ليش تأخروا؟ انا عملت فيكم مقلب، هو قال لي. ايوه بس فرحانة ان انت عملتي فينا المقلب يعني. bonjour هايدي، كيفك؟ واحد عندك vocalise. واحد عندك vocalise اليوم زاد. هلا بتعرف. وين البقية رفايل؟ ليش بتتأخروا على الصف؟ لا ما تأخرنا استاذ، هلا الساعة 10 الا 4 دقائق. ما دق الجرس؟ هو عادة بدق الجرس ليحضرونا انه بلش الصف. okay. احنا بأمرك 9:30 مرة الجاي شباب. وحضرتك تبقى كل مرة الساعة 9؟ صباح الخير. صباح الخير ابني. bonjour. شو قصة هالقرابات اللي استغربنا. مين بعد فيه؟ نحن مظبوط في انيس ما جيت لعنا استاذ. مين بعد؟ عباس، بس على بالهم انه مدام ماري وبيسوي vocalise له. okay خلص لكن فوت علي اتركهم. بس اهو اقول لهم بس يجوا. يلا. مو مدى. شو المفاجأة الحلوة؟ ياي مو مدى. اي ساعة نمتوا امبارحة؟ مشان هيك واعيين، ما نكون واعيين منيح. لا انا نمت الساعة 1. اي ساعة نمت رفايل؟ وإيهاب؟ طب كيف بدك تنام مأخر وتاني يوم تقوم يا ابني تغني؟ ما متعود انام متعطل، غير البارح. يعني اول مرة امبارح بنسهر لتنتين. اول مرة يعني مش مسهر، دايما بننام الساعة 12. الوقت دغري عم يقطع بسرعة. سكري هالباب. منك بردان يا مروان؟ لابس شورت؟ مأكد؟ بركي هلا مرضت صار لك شيء. طيب بدي بس قبل ما ابلش صف الموسيقى وصف ال vocalise هلا معكم، بس بدي اقول لكم على كم شغله، لانه يعني انا عم لاحظهم. اول شيء كثير عم تتاخروا تتناموا، وهيدي شغله منا منيحة ابدا للصوت. يعني انت ايهاب اليوم كيف بدك تغني؟ كيف بده يفتح تمك انت ومأخر تتنام؟ هلا مين عم يحكينا، استاذ ميلاد ولا مدام ماري؟ مدام ماري. okay يلا. تحولت مدام ماري. بس عادة بس تبلش تحكي بكون عم تمسح العوينات وتحطهم. ما في عوينات هلا. okay؟ بعدين لازم لازم تنزلوا على الصف بنشاط. تنزلوا مثل الميتين، كيف بدكم تغنوا انتم ميتين هيك؟ واحد بينزل على الصبح بيبقى fresh، بيبقى شو نسيم؟ بعدها نصك بالتخت. بدنا نوعى، يعني بدنا نوعى نكون نشيطين تننزل على صف الموسيقى، والا كيف بيفتح صوتكم؟ صح؟ صح صح. قوم رافائيل قوم، تنعمل انا وياك ال vocalise، يلا تنشوف. okay بدكم اسمعوا منيح كمان انتم لإله، واعطوني رايكم اذا فتح صوته او لا. okay ليش مأخر يا ابني؟ ايه؟ ليه مأخر؟ ليه مأخر على الصف؟ صحينا وعملنا okay يلا اهلا وسهلا. ما تنساش هيدي. يلا رافع يلا. مي افتح اكثر ابني، عرض، قرب قرب لعندي هون لحتى اشوفك، وافتح افتح اكثر، افتح افتح. بس عادة توقفنا هون. طيب okay بس افتح تمك رافائيل، افتح لحتى يبقى. ليه مأخر ابني على الصف؟ sorry sorry مدام ماري. يلا بس بعد من الاول، لا شربان مي ولا شيء. من الاول تتعرفوا تتعلموا، توعوا بكير، تتروقوا، فيكم توعوا على 7، تتروقوا، تحضروا حالكم وتجوا على الصف، okay؟ نروح على الصيد قبل شو؟ على الصيد هلا بشوف مين بده يتصيدك، يلا. okay شو رايك بصوته؟ رن رن، بس بعد في رن اكثر صح؟ اذا فتح تفاحة، فتح تفاحة. okay، وال E زبطها كمان. okay، فك ايديك، فك ايديك، ايه ايه فك ايديك، ريحوا حالكم. شو هالولاد، شو هالولاد، مربطين حالكم انتم عم بتغنوا. okay، ريحوا حالكم لحتى يطلع صوتكم منيح. يلا رافائيل من جديد ابني، بده يطلع صوتك. بال prime ما كان طالع صوتك منيح. ايه بال prime كان فيك تغني احسن. معك حق. okay يلا، معك حق. يا يلا يلا يلا. برافو، شفتوا شو احسن رن صح؟ يلا يلا، شو هيدي؟ يلا. ايه هيدي فيلم رعب. okay، so كل ما فتحت تمك ابني كل ما بيطلع صوتك احسن، صح؟ انتوا عم بتغنوا على المسرح، صح. افتحوا تمكم، افتحوا تمكم انتوا عم بتغنوا. طيب يبين صوتكم. ايه وش له تمكم؟ صوته شو رافائيل؟ طبقة صوته مطبوقة هلا. طيب بدنا نطبقها، okay؟ بعدين بدي منكم شغله، بدي منكم شغله عن جد، عن جد، انا لانه بحضر وبشوف. تيابكم مشلوحين وين ما كان. okay؟ الترتيب بالاوض منه كثير، بدكم اطلع، بطلع بشوف الاوض هلا. بطلع هلا، بطلع بشوف الاوض، علي، بطلع بشوف الاوضة. بدكم ترتبوا. ما فيكم هيك بالاكاديميه تكونوا هيك، يعني الفنان ببلش بيرتب ثيابه. okay؟ شو دينا؟ الجالي كمان. ما معقول تضل دينا تجلي كل الوقت، كلنا بدنا نجلي. لا لا بقى، لا كل يوم واحد بس بيعملوه لاخر اليوم بقى بالليل. فعلا هي نصيت عليها. okay طيب رجع رافائيل، يلا اخر مرة، اخر مرة قبل ما دينا، قبل ما اسمعوا منيح، اسمعوا اسمعوا شو عم بيصير؟ يلا. برافو رافائيل، يلا من جديد. خلص مرر عليها، ما في شيء غيره. عندك شيء غيره تبيعني اياه خيي؟ اطلع نزار. يلا طيب هيك، يلا يلا دغري فز. برافو رافائيل، محلك. ميرسي مدام. ليكو الصوت، الصوت لحتى يطلع بدنا نفتح تمنا قد ما فينا، ولنفتح تمنا قد ما فينا بدنا نكون كمان نايمين منيح واكلين منيح، مرتبين ثيابنا، مرتبين ثيابنا، مرتبين حالنا، لانه كله package. okay انيس، اخر مرة بسمح لك تتاخر على الصف. هايدي قومي، هايدي لعندي، قومي يا بنتي، قومي قومي يا بنتي تشوف. وين شانتال؟ لا أنا هلا بروح بشوف ويني. شو صاير؟ شو صاير برا؟ كثير سقعة ايه؟ على السقعة بس برود يعني. ايه برود. الو اول في شيء غلط اليوم، في شيء، ما في شيء غلط، كله صح. يا بنتي وين، ليش مأخرة على الصف؟ شانتال؟ sorry sorry، مسيو مسيو، ليش وعيت مأخرة؟ لأنك نمتي مأخرة صح؟ sorry بعدني ما. وليش نمتي مأخرة؟ كنت عم تقلي بطاطا كل الليل. بتناموا مأخرين وبتكون توعوا، ليكي كيف بنتي؟ كيف بدك تتمرني لل prime؟ بنتي بكره إذا عندك حفلة بتقولي لهم sorry نمت مأخرة؟ اوف مش عم تضحكي. لانه ما شكله معصب، ما بقدر صدق. يلا هايدي، يلا هايدي، بكره تشوف شو حتعملوا. هايدي عرفتي بتفتحي تمك، بتعرضي صوتك وبتطلعي كل صوتك، okay؟ بتاخدي نفس. يلا نفس ده اهم حاجة. يلا لو سمحت silence. يلا. لقدام هيدي لقدام. تفشي لقدام بنتي وافتحي افتحي، okay؟ ما تشدي، يلا. برافو، شفتوا؟ احسن احسن، يلا اخر مرة. okay. برافو هايدي، برافو بنتي، برافو برافو. في دواء بدي اخده على الريق، فيه روح اخده ولا لا؟ بدك تاخده؟ روح خذ الدواء، خذوا الدواء تبقوا خلصوا كل شيء قبل ما تجوا على الصف. ميرسي هايدي. انا بس هلا ما اخلص لانه خلصت الحصة معكم، بس بدي اقول لكم شغلتين. لازم تاكلوا منيح، لازم تناموا منيح، ولازم تريحوا صوتكم. ما بحط مرة ال 24 24 ما بشوفكم عم تصرخوا. يعني إذا بدكم تصرخوا تعالوا صرخوا هون. okay؟ شو أكلتوا امبارحة؟ بطاطا برجر. برافو، كلوا بطاطا مقلية وخليه يطلع صوتكم. يلا بدكم شيء؟ الله، bye. خلصت الحصة. bye. الله عليك استاذ. الله. لازم نعلق مع حدا، مش مزبوط. تعلق مع حدا. لازم يصير شيء man. لازم لازم ما عندك شغل. لا لازم نعلق مع بعض. لازم نعلق مع بعض. يلا يلا علمك. روح بس بعلق معك. علي علي ظريف ظريف. ايه جاي او لا؟ جاي؟ مدام ماري جاي. ايهاب ندلع production. ندلع production. ما في اكل؟ خلاص غيروا. مش حلوة؟ ليش؟ غير والله. كيف مش حلوة؟ كحلة بكحلة. بيسو. bonjour. bonjour.